طبعا يشرفني ادعم امرأة عراقية، وبالاخص ان هي تشتغل بعرق جبينها. ام رفيف حبت تعتمد على نفسها وتسوي هذا المشروع البسيط اللي تقدم بيه اكل البيت. تعالوا نشوف شنو موجود عندها. دولمة عراقية، هذا الماعون 2000 دينار، مرقة فاصوليا. هاي الفاصوليا ثابتة لو تتغير؟ تتغير. تمام. عندك هذا التمن. التمن. هنايا تمن فوقها مرقة ب 2000 دينار. حلو. عندك هاي الصينية مال كبة 5000. احلى شيء بالحياة ممكن واحد يسويه هو عمل الخير. اتمنى تزورون ام رفيف. انا اللي اقدر عليه انه اصور بسطيتها واصور الاكل اللي موجود عندها، والباقي عليكم انه انتم تشترون من عندها، مهما يكون انه انا مسوي لها اعلان او دعم، بس الاكل كلش رهيب وطيب. ماعون ب 2000 دينار. تمام. وياها قرصة خبز. حلو، يعني الماعون يجي ياخذ قرصة خبز. اي نعم. اي ساعة تفتحين؟ الساعة تعزين؟ الساعة ب 11:30 و2:30 اعزل حسب الرزق. تجون تجربون الاكل نظيف واكل بيت ومرتب.